مشاهدينا اهلا بيكم معانا في حلقه جديده من برنامج فيلم ولا علم، وهنكمل معاكم في الموسم الثاني كلامنا عن صناعه السينما وتاريخها، الخيال والحقيقه والعلم. تابعونا النهارده في حلقتنا من فيلم ولا علم. أهلا بكم في حلقة جديدة من البرنامج. يتناول هذا البرنامج الأفلام السينمائية لنبين الفرق بين ما فيها من حقائق وخيال. Meanwhile, at the bunker, not having been told to delay the firing, a finger touches the fatal button. Although many miles from Bomb Zero, Dr. Bruce Banner is bathed in the full force of the mysterious gamma rays. The world seems to stand still, trembling on the brink of infinity, as his ear-splitting scream fills the air. Dr. David Banner, physician, scientist, searching for a way to tap into the hidden strengths that all humans have. Then an accidental overdose of gamma radiation alters his body chemistry. When David Banner grows angry or outraged, a startling metamorphosis occurs. Well, I got news for you. I didn't come here to see you. I came here to see my son. قبل سنوات قليلة من صدور فيلم ذا هولك، بدأ منتجوه بتصفح الإنترنت في بحث عن بعض العلم الواقعي لتحديث قصة الكتاب الهزلي الكلاسيكية التي تدور حول عالم خجول يتحول إلى وحش هائج. على موقع مختبر لورنس بيركلي الوطني وجدوا ما هم كانوا يبحثون عنه، دائرة الجاما، وهي تعد جهاز سبكترومتر متقدم جدا مصمم لاكتشاف أشعة جاما، الأشعة القوية جدا. الجهاز بألوانه الزاهية ودعاماته المعدنية الهائلة بلد الماكينة الضخمة الجزء المثالي للفيلم. بنى سحرة تقنية هوليود بسرعة نسخة طبق الأصل خاصة به من دائرة الجاما. يقول آي يانغ لي في الفيلم: الوحش داخل بروث بانر يصبح مطلق العنان بعدما يصدم العالم بأشعة جاما أثناء التجربة. ويضيف: دائرة الجاما في الفيلم واقعية جدا وتظهر تماما مثل ما الحقيقة. ويقول أيضا: دائرة جاما الخاصة بنا لا تشع إشعاع بل تكشف. حسنا، قد لا يكون هناك ماكينة شعاع جاما حقيقية تضرب العلماء المساكين من حين لآخر وتحولهم إلى الوحوش الخضراء العملاقة، ولكن هوليود يمكن أن يسمح لها أن تلوي الحقيقة لملائمة أو لتزيين قصة. لكن العلماء العاملون بأفلام هوليوود تزداد حنكتهم بحيث تتماشى مع الإدراك المتزايد للمشاهدين. هناك مواقع ويب أيضا تقدر الأفلام مستندة إلى المعقولية للفيزياء السينمائية، ولذا يجاهد منتجو الأفلام لجعل الأفلام واقعية علميا بقدر الإمكان. في ذا هولك، ديفيد عالم الجيش فماد قليلا في تجربة لرفع نظام مناعته بتبديل الDNA الخاص به فيتعرض الحادث. ينجو ديفيد من الحادث، لكن ينقل الDNA المتغير إلى ابنه بروس. عندما يكبر بروس ليصبح عالما، يتعرض لصدمة من جرعة هائلة من أشعة الجاما قاتلة لأي شخص ذات تركيبة وراثية طبيعية. هو لا يموت، بدلا من ذلك
يحفز الحادث ال DNA المحول ويطلق العنان لذا هالك داخل بروس. لضمان أن القصة كانت مستندة على العلم الدقيق، استخدمت شركة الإنتاج المستشار العلمي جون أندري كوفلر للعمل على الفيلم. قال أندرو كوفلر: أول شيء أرادوه مني هو أن أضع تفسيرا للبحث الذي كان يقوم به العلماء في الفيلم والذي يؤدي إلى الحادث الذي يخلق ذا هالك. وأضاف أن المخرج أراد كل الخلفيات التقنية والإشارية العلمية في الفيلم، بدء من كيف تحمل القارورة إلى الأكثر نظرية أن تكون واقعية بقدر الإمكان. Of course, we're gonna do gamma radiation, but I think Aang wanted something that went a little beyond that. In the 50s, of course, radiation was enough to create everything from giant ants to I don't know, murderous cereal flakes or who knows what. It was the explanation that worked no matter what you needed. But I think Aang thought that you needed a little more. The very first thing that they wanted me to do was to come up with a kind of self-consistent explanation for the research that the scientist characters in the film were pursuing that would then lead to the accident that creates the Hulk. Aang very much wanted to know what would make a Hulk, and very specifically what happens is that the little nanomeds, as we've been calling them, go haywire in Bruce's body. They don't maintain an even balance between destroying damaged cells and replicating good ones. So it's a kind of organized cancer in a way, in the sense that they maintain the existing structure, and so you get a bigger and bigger and bigger guy. Dad's working on super immune systems, human bodies that are capable of withstanding more, rejecting more, not being infected as easily. The son is working on the same kind of thing, but with a very modern kind of bent. He's trying to devise these little micromechanical U-boats, really, that are injected into the body and that swim around and repair damaged cells. So I think that kind of collision between those two generations of science is very interesting. The nanomeds, which are essentially little molecular machines, remain inert in the body until we activate them with a burst of gamma radiation. Then they instantly go to work repairing tissues by breaking down damaged cells and by forcing healthy cells to replicate. The problem we've been having involves managing the energy flux created by such rapid cellular activity and the buildup of waste products from the dismantled cells, which have so far led to catastrophic results. In our next round of experiments, we'll be damaging the cells with drastically higher doses of gamma radiation, resulting in more uniform trauma. We hope in this way to better contain their destructive potential. if we do, if we succeed, we may someday realize our goal of near instantaneous bodily repair. But to date, the nanomeds have failed. What are you looking at in terms of... Not too much. I'm sorry? Death is a kind of forgetting. You see, each time a human cell replicates, it loses a little more DNA from the end of its chromosomes. Now, eventually what happens is it forgets so much that it forgets its function, its ability to cope with trauma, to continue to reproduce, okay? Whereas life is the ability to both retrieve and act on memory. What makes the nanomeds so extraordinary and continuing our funding worthy, of course, is the fact that they are life, unbound. It's beautiful, but it's untenable. Part of life is death, it's forgetting, and unchecked, it's mutations, it's monstrous. You see, the nanomeds remember their instructions too well. Basically, to stay in balance and alive, we must forget as much as we remember. بالرغم من أن التغيرات التي تحدث في ذا هولك تنتمي لعالم الكتاب الهزلي بشكل واضح، فإن الأطباء في الحياة الحقيقية قادرون على إدخال الجينات إلى الجسم لتصليح الأضرار على المستوى الخلوي بشكل ثانوي. المحفز الذي يسمى التحويل بروسي قد لا يكون ذلك البعد عن الاحتمال أيضا. وثقت الدراسات التأثيرات المدهشة التي تحدثها إضافة جرعة بسيطة من الإدرينالين إلى دم الحيوانات والبشر، فإن تعزيزات الأدرينالين عرفت بأحداث نوع من القوة فوق طاقة البشر، مثلما حدث عندما رفعت تازن 56 جراما في فلوريدا عربة لا يقل وزنها عن 1350 جرام من على طفلها المحصور.
من الأشياء الطريفة حول ربط المادة العلمية بالقصص الخيالية أن بعض أساتذة الجامعة مثل جيمس كاكليوس بجامعة مينيسوتا يعتقد أن المفاخر الرائعة للخارقين مفيدة لتعليم الفيزياء. كاكيلوس يدرس مقررا يلقب كل شيء عرفته في العالم تعلمته من قراءة الكتب الهزلية، حيث يطرح مشاريع الامتحان النهائية مثل هذه الأسئلة: إذا أنت مثل بطل الكتاب الهزلي فلاش، كنت لأن تركض حول العالم في 80 ثانية، ما المقدار الذي يجب عليك أن تأكل لكي تحصل على السعرات الحرارية؟ يوجد هناك مجموعة مهووسة بالتكنولوجيا الذين يشرحوا وينتقدوا كل تفصيل تقني أو علمي في الأفلام. أيضا أحد مواقع الويب يحرر مراجعات الأفلام مستندا على استحقاقهم العلمي. تايتانيك، بيرل هاربر، وفيلم ترمينيتور الأول، الكل يتلقى تقدير BGB لفيزياء جيدة جدا. في نفس الوقت حرب النجوم، الخطر الشبحي، يوم القيامة و AI الذكاء الاصطناعي صفحت بتقديرات XP لاحتوائها على فيزياء من كون مجهول. توم روجرز المهندس الذي يدير موقع الويب لم يشاهد ذا هولك، لكنه مستند على العروض الترويجية والمراجعات على الإنترنت يرى أن فيزيائية الفيلم توحي بأنها تنتمي للكتب الهزلية، حيث أنه من الممكن حدوث عملية تحول سريعة ولكن ليس بالمستوى الذي ظهر في الفيلم، حيث أن زيادة طول ذا هولك كان ضعف طوله في صورته كإنسان. من أين الكتلة التي أضيفت إليه؟ في هذه الأثناء يانجلي العالم النووي في مختبر بيركلي رأى الفيلم ويوافق بأنه ليس واقعيا، لكن يقول بأنه ما زال محبوبا له. على الأقل كان عنده حبكة، وقال: أفلام الخيال العلمي لا يتوفر ذلك لها دائما.